شلون البطل؟ دا تتدلع علي، سلم علي زين. انا تعرف من وين جيتك؟ من وين تتوقع؟ يلا اتحداك تعرف. اذا تعرف، واذا ما تعرف راح انطيك هديه. من وين جاي انا عليك؟ من البيت. لا، من اي بلد تتوقع انا جاي؟ انا مو سوري. من حلب. اكثر دولة تحبها انت يا دولة؟ يعني؟ ايه. تركيا. لا، مو تركيا يعني. بعد يا دولة تحب؟ ها؟ بعد يا دولة تحب؟ حباني. ايه. ما اعرف. سمعت بالعراق؟ اكو دولة اسمها العراق؟ ها، اي. تحبها لو ما تحبها؟ احبها. والله؟ والله. دولة اسمها قطر، دولة اسمها السعودية، امارات، سامع بيهم؟ اي. يا دولة تحب من ذول اللي عدت لك اياهم؟ شنو هن الدولات؟ عراق، سوريا، سعودية، قطر، امارات، بحرين، عمان، مصر. مصر. مصر؟ يابا انا مش مصري، انا عراقي، انا جايك من العراق. انا جيتك من العراق خصيصا عليك. قالوا لي بطل وسبع وبس ما عنده العاب، صحيح ما عندك العاب؟ ما عندك العاب بالبيت؟ وانا اليوم راح اخليك تشتري احلى العاب. يلا سوي لهم ادعمونا ب like. دعمونا ب like.